حنرجع مع ميتا نايت. هذا عبد الله اللي يلعب ميتا نايت ولا عبد العزيز؟ عبد الله الزيد اعتقد. اي يلعب ميتا نايت. ايه والله حيكون ماتش صعب العزوز، يكون ماتش صعب. اتوقع اسمه عبد الله دقيقة نشوف. عبد الله الزيد وعبد العزيز. فاز توكي على فكرة، توكي فاز على okay، هذا. yeah. واضح انه كان بيلعب random character. كان يلعب ضد جوجيتا. اوه okay. والله respect لجوجيتا. جوجيتا اخذ ذا جيرتنجز، ذا جيرتنجز اللي هو الكنعان، خالد كنعان، مبدع الفترة الماضية هذه، بس جوجيتا اللي هو زياد كنعان ما كان. ذا جيرتنجز معي في مجموعة واراش، wow مجموعتي جدا مجموعتك كويسة انت. الحين عبد الله بيلعب مع عبد الله الزيد، بيلعب الزنجيري. والله ثاني مجموعتك شوية. هوم اللي هو اسمه okay اجل حمود البراك. حمود، اي حمود. بس صراحة ال game اللي قبل شوي مرة كان روعه. لا مرة روعه. سلام، اخذ نطه؟ لا ما اخذ نطه. اوه my God. سلام قرا النطه، حيرجع؟ اي حيرجع. اي لا يرجع. رجعت ماريو صراحة OP. احس انها تسوي الله. سلام على ال read. والله هي فرصة نزول. والله واقف، والله نسي نفسه. لا برج اليوم مش مركز. لا اتكلم عن حمود، المفروض انه اعطاها punish. والله حلوة. انا استغرب انه فاز على صالح صالح والحين بينجلد من الناس اللي انجلدوا بصالح صالح. ها؟ انت مجموعة رقم كم؟ نطلع فيصل الرئيس الحين دقيقة بس. مجموعتك ترى موجودة على تويتر، انت على المباراة انت. انت لسه مجموعتك ما بدت لسه. اوي والله التبر. انت مجموعتك لسه مجموعة رقم C لسه ما بدت. معك انا وعبد الله الشودي وآش وفي واحد بعد. ادخل تويتر، موجود الحساب. okay؟ شكله لا شكله ما ادري. هو مستر سماش، هو هذا اللي قبل مستر سماش. المهم ان عبد العزيز ما عنده تقدم الحين، فرق 45% تقريبا. لا الفرق tipper neutral B. اوه عجبك قاعد يحاول يسوي edge guard لماريو، يعني غلط. yeah we know this is bad match up for ماريو. ماريو very bad match up for ماريو. yeah true that. Because of the شو اسمه ذا ال disjoints، لان ماريو ما يقدر يدخل، ماريو صعب يدخل على شخصيات زي مارف، خاصة لو استغل الضربات الطويلة. يستاهل نط up smash. Oh my God، طمع في ال forward smash، قاعد يدب forward smash كثير. جاب واحدة منهم، nice. انا استغربت ايش قاعد يسوي forward air. ايه يعني كان يمديه يسوي neutral اضمن له ولا اي شيء. 1-0 لعبد العزيز الفرق. كلام شيك تويتر. اوي قاعد ينقز ويفرفر ويدور فوق راسه، يقول خذ لك up smash، خلص شغلك وخر عني. Nice. سلام، استنى ال air dodge. لسه Battlefield. الشباب اللي جايين من برا ترى من جامعه من مدرسه الرياض كلهم يلعبون في Final Destination كذا، هم متعودين. اخذ نطه ظهر مات. Yes. وين رحت؟ لحظة بس دقيقة. Okay. Nice down throw up tilt. يا عيني على ال up B، يطلع من ال combos، يطلع من اي موقف محرج. سلام ال Dancing Blade حلوة، tipper dash attack، يبغى يسوي ledge trap، يبغى يسوي ledge trap وغلط الظاهر اذا ما كنت غلطان. The rule set of this tournament is groups. We're playing 6 players in one group, and then we'll play each first two will qualify into the top 12. So this is group E, and they will play a round robin between with each other. ها تبي؟ سم. Okay حياك. فهم حيلعبوا من هذا تيك رول برجر. Who are you؟ من انت؟ Again. Nice up smash, got a roll. فجأة comeback. لا، لانه غلط عبد العزيز باحد ال recoveries. لا تقول لي ما سوى tech. ما سوى tech، انتحر كذا على طول. انا قاعد اصور سناب الحين stream، هذا زانزا. من جوالك قاعد يرن؟ وهذا ابو عزام وهذا انا. اوب، مات. لا. أوه. والله يرجع، والله هذا ال game. Up throw. باقي لمسه لمسه، okay. Up throw، عايش، nice DI. في جوال، من جواله اللي قاعد يرن؟ لا لا لا، عزوز، لا. لا، لسه عايش. انا استغربت ما اعطاه forward smash. انتحر، oh my God. Dunk الانتحار يا حبيبي، اسبح الى موتك. اللي بعده.